السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل قاعدة للأكواب سهلة وبسيطة على شكل وجه القطة، لكن جميلة جدا ومميزة في نفس الوقت، وأتمنى يا رب إن هي تنول إعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. هستخدم معاكم خيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم، وهنستخدم أي لون خيط، أي نوع خيط عندك بيكون باللون الأسود علشان نعمل منه شنبات القطة النهاردة. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية ببتدي أكون دائرة سحرية، وبشتغل داخل الدائرة السحرية 12 غرزة عمود بلفة على 2 من الأصابع. بسيب مسافة من الخيط وباجي ألف الخيط بالشكل دوت وارجع للخلف واجي تاني للأمام، أجيب الخيط عكس بعضه بشكل حرف الإكس وارجع تاني للخلف والف ايدي الناحية التانية. بتكون عندي حلقتين، بدخل بالإبرة تحت الحلقة الأولى وأكون فوق التانية، أسحبها من تحت الأولى والف ايدي، وواحدة واحدة بطلع الخيط من ايديا زي ما احنا شايفين، واتأكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائرة السحرية. طرف الخيط الغير متصل بالشلة وطرف الخيط كمان المتصل بالشلة بيمروا من داخل الدائرة السحرية. طرف الخيط الغير متصل بالشلة هحافظ عليه لكن مش هشتغل بيه، لكن في النهاية خالص لازم اخد بالي منه. ليه؟ عشان خاطر يقفل لي الدائرة السحرية. اما طرف الخيط المتصل بالشلة ببتدي ارفعه على ايدي وابتدي اشتغل. قبل ما اشتغل داخل الدائرة السحرية لازم اقفلها ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة بلف الخيط وبخرج منها. بسم الله الرحمن الرحيم. كده بكون عملت سلسلة. السلسلة دي بتقوم معانا بدورين. الدور الاول هي قفلت الدائرة السحرية، الدور التاني لو بشتغل هي بتكون اما ارتفاع الغرزة الاولى او جزء من ارتفاع الغرزة الاولى. وحبيت ان انا اقولها بالتفصيل ليه؟ لان في ناس بيقولوا لي يعني ايه يا رندا اما ان هي تكون الارتفاع او جزء من الارتفاع. اما ان هي تكون ارتفاع، لو بشتغل بغرزة حشو هتكون هي ارتفاعنا هي سلسلة واحدة بس، فبتكون هي نفس السلسلة اللي بقفل بيها هي سلسلة الارتفاع. اما لو بشتغل بغرزة اطول او اكبر من غرزة الحشو فبزود عليها عدد السلاسل الباقي. طيب هنشتغل بغرزة العمود بلفة وبيكون ارتفاعه 3 سلاسل، نعتبر ان احنا ارتفعنا منه كده سلسلة، يبقى باقي لي سلسلتين التكملة 1 2. وكده بكون اشتغلت اول عمود بلفة موجود داخل الدائرة السحرية. هشتغل كمان 11 عمود بلفة. ازاي بشتغل العمود بلفة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط بيكونوا كده حلقتين، لفيت لفة واحدة لانه عمود بلفة واحدة، دخلت الدائرة سحبت الخيط وخرجت معايا على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين 1 2، الباقي 2 بلف الخيط واخرج من حلقتين 1 2، وكده بكون خلصت العمود. يبقى كده عندي 1 2 3 الدائرة. لو وسع الفتحة بتاعتها شوية بنشد خيط البداية نضيقها لغاية المكان اللي احنا حابين نشتغل فيه. 4 5 6 7 8 9 10 11 12. بعد ما اكون اشتغلت 12 غرزة عمود بلفة بشد خيط البداية بقى خالص، بقفل منتصف الدائرة زي ما احنا شايفين، وفي ثالث سلسلة ارتفاع بروح اعد 1 2 3، بدخل في الغرزة رقم 3 اقفل فيها بغرزة منزلقة، بس بخلي معايا خيط البداية نخفيه معانا واحنا بنشتغل بالشكل دوت. السطر اللي جاي بيكون عندي فيه تزايد، التزايد بيكون على كل الغرز، يعني بشتغل على 12 غرزة، كل غرزة منهم بشتغل عليها مرتين، يعني بيكون عندي في النهاية 24 غرزة. فوق الفراغ الاول اللي انا واقفة عنده برتفع 3 سلاسل، ارتفاع غرزة العمود بلفة 1 2 3، وهعتبره اول عمود بلفة. في نفس الفراغ هو بدخل كمان اشتغل عمود بلفة، وبكرر دوت لغاية ما اوصل لنهاية السطر ان فوق كل غرزة بشتغل مرتين. هروح للغرزة رقم 2، ده 1 2، الغرزة رقم 3 1، كمان مرة في نفس الفراغ 2، وهكذا كل غرزة بشتغل من الغرز دي بشتغل عليها مرتين. هكمل وارجع لكم. في النهاية بيكون معانا 24 غرزة عمود بلفة.
في نهاية السطر معانا 24 غرزة عمود بلفة. بروح لتالت سلسلة ارتفاع في أول عمود اشتغلته، بقفل بغرزة منزلقة. لسه مستمرين السطر اللي جاي بردك بنعمل تزايد، لسه محتاجة ان انا اكبر القرص اكتر من كده اللي هو قرص الدايرة. طيب السطر الجاي هيكون التزايد عندي اول غرزة بدون تزايد والتانية اللي فيها التزايد، يعني بشتغل عمود عمودين عمود عمودين عمود عمودين لغاية نهاية السطر. بما اننا اول غرزة عمود واحد بس، فبرتفع 3 سلاسل وبسيب الغرزة وبروح بقى ايه، انا اشتغلت هنا لا مش هشتغل تاني، اروح لتاني غرزة وهي دي اللي بشغل فوقيها مرتين كده. واحد، كمان مرة في نفس الفراغ التاني، اتنين. الغرزة اللي جاية عمود واحد بس، الغرزة اللي جاية فيها عمودين، واحد، وكمان مرة في نفس الفراغ اتنين، وبكرر دوت لغاية نهاية السطر. بيكون معايا طبعا في نهاية السطر 36 غرزة، لان زي ما اتفقنا مع بعض عدد الغرز اللي بيزيد معايا في كل سطر هو نفس العدد اللي ابتديت بيه. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر في تالت سلسلة ارتفاع بنبتدي نعد واحد اتنين تلاتة، وبقفل في تالت سلسلة ارتفاع بغرزة منزلق. السطر اللي جاي هيكون تكرار السطر اللي فات في طريقة التزايد، يعني هبعد شوية عن طريقة التزايد في الدائرة، وهبتدي اشتغل نفس السطر اللي فات بالظبط. يعني بشغل اول غرزة بدون تزايد، وتاني غرزة بشغل فوقيها مرتين. هرتفع واحد اتنين تلاتة، وهعتبر نفسي اشتغلت هنا غرزة. الغرزة دي يا بنات هسيبها لاخر السطر، هشتغل عليها كمان مرة، يبقى كأني اشتغلت فيها مرتين. خلاص هروح بقى للي جاية اشتغل فيها مرة، واللي بعدها مرتين، واحد، كمان مرة في نفس الفراغ، اتنين. ما ننساش ان الغرزة الاخيرة هدخل تاني في نفس الفراغ بعد ما اخلص الراوند كله واشتغل فيها غرزة كمان يا بنات. الغرزة اللي جاية مرة عمود واحد بس، الغرزة اللي جاية فيها اتنين عمود بلفة في نفس الفراغ، وهشتغل بقى عمود عمودين عمود عمودين عمود عمودين لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني في نهاية السطر. طبعا اشتغلت في الغرزة الاولى مرة كمان، وهروح بقى لتالت سلسلة ارتفاع واشتغل غرزة منزلقة زي ما احنا شايفين. طيب السطر اللي جاي هيكون بغرز الحشو، يعني برتفع سلسلة وبنبتدي نعمل اذن او ودان القطة او القطة. فوق اول غرزة انا ارتفعت سلسلة، وبدخل فوق اول غرزة بشتغل غرزة حشو، هسيب من تحت واحد اتنين واروح لرقم تلاتة، هشتغل 3 عمود بلفة واحدة كده، هلف الخيط على الابرة وبعد بقى واحد اتنين بسيبهم، وبدخل فوق رقم تلاتة واشتغل 3 عمود بلفة واحدة كده، واحد اتنين في نفس الفراغ، تلاتة عمود باتنين لفة في نفس الفراغ. ازاي بشتغله؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف واحد اتنين، بلف الخيط على الابرة مرتين، بقى معايا 3 حلقات، هدخل في نفس الفراغ اسحب الخيط واخرج، معايا 4 حلقات على الابرة، بلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 3، الف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2، بلف الخيط واخرج منهم، كده بكون خلصت العمود بلفتين زي ما احنا شايفين. باخد سلسلة مسافة، وتاني هدخل اشتغل عمود بلفتين، و3 عمود بلفة واحدة كده، واحد اتنين تلاتة. هرجع من تحت تاني اعد واحد اتنين واروح اعمل غرزة حشو زي ما احنا شايفين. طبعا اتكون عندي شكل اذن القطة دي. طبعا الغرزة الحشو اللي اشتغلتها هتكون 1/10 ما بين الاذن دي والاذن دي، يعني كده انا اشتغلت واحد، هشتغل بعدها كمان 9، يبقوا 10 المسافة ما بين الودن دي والودن دي. يا بنات مش شرط ان هي تكون قاعدة بس للاكواب، احنا ممكن على فكرة نزين بيها الملابس للاطفال للكبار، هتكون حلوة جدا وجميلة وبسيطة. الشنط برضك ممكن تحطيها على شنطة، هتكون في منتهى الجمال والروعة والشياكة. يبقى كده واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة ستة سبعة تمانية تسعة 10. يبقى كده اشتغلت كام بما فيهم الغرزة اللي انا قفلت بيها الاذن الاولى؟ اشتغلت 10. هلف الخيط على الابرة وبعد من تحت واحد اتنين وبروح لرقم 3، بكرر تاني اللي عملت في الودن الاولى، 3 عمود بلفة كده، واحد عمود بلفة واحدة، اتنين عمود
بلفة واحدة، هو نفس الفراغ 3 عمود بلفة واحدة. هرجع عمود واحد بلفتين، وسلسلة، وارجع تاني عمود واحد بلفتين، و3 عمود بلفة واحدة. 1 2 3. من تحت يا بنات 1 2، وفي رقم 3 بروح اقفل بغرزة حشو زي ما احنا شايفين كده. خلاص زي ما احنا شايفين وش القطة بتاعنا بقى تمام. بكمل بقى بغرز الحشو لغاية ما بوصل لنفس المكان اللي انا ابتديت منه. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني بعد ما مشيت بكل الغرز اللي معايا هنا بغرزة حشو. في النهاية بقفل بمنزلقة في اول غرزة اشتغلتها من الحشو زي ما احنا شايفين. بلف الخيط وبسحب من الحلقة اللي عندي على الابرة، بسيب 10 سنتي، وبعد كده ببتدي اقص الخيط، وبابرة التنظيف بنبتدي ننضف. طيب ايه هو اللي بنطرزه؟ بس حاجة بسيطة جدا باللون الاسود او الاحمر او الابيض زي ما انت حابة. باجي هنا عند مركز او سنتر او منتصف الدائرة. بنيجي عند اول راوند عندنا اهو في المنتصف بالظبط، من عند الزاوية السنتر عفوا. بدخل بس من تحت بقى ايه عشان ايه العقدة بتاعة الخيط ما تكونش باينة معايا. بدخل من هنا واروح بقى للسطر رقم كام، للسطر رقم انا عايزه امشي كده ايه بالظبط في نفس الخط اللي انا واقفه فيه، بس انا مش عايزه العقده تدخل معايا تاني. هنيجي بس في حته اضيق شويه اهي بالشكل ده. هاجي موازيه للمكان اللي انا فيه، هعد سطر 2 فوق في السطر رقم 2، بدخل وايه وارجع هنا تاني. همشي بس كده من تحت هنا اهو، امشي كده بس شويه للغرزه اللي بعدها. هبتدي بس انا مش عايزه اطلع هنا، انا عايزه اطلع هنا اهو. من هنا هروح لنهاية السطر ده على طول، يعني هو سطر واحد بس، باخد شرطة بسطر واحد بس بالشكل ده. ارجع من الخلف هنا في الجنب ده، وبطلع من المكان ده اهو زي ما احنا شايفين. ببقى كده اخدت 3 شرط من هنا، بردك نفس الاتجاه التاني في نفس المكان، بروح للسطر التاني، ابعد شوية بس صغيرين، واروح لسطر واحد بس، وبردك من الجانب التاني، واروح في رأس ايه الغرزة اللي فوقيها على طول في السطر نفسه زي ما احنا شايفين. بالشكل ده بكون طرزتها بطريقة بسيطة جدا وسهلة. دي كانت فكرة الفيديو بتاعي النهاردة. طبعا خيوط الزيادة عندنا كلها بإبرة التنظيف، ببتدي انزلها بقى تحت الغرز زي ما احنا شايفين. دي كانت فكرة الفيديو النهاردة، ومش هطول عليكم، فكرة سهلة وبسيطة. اذا حابين تركبوا عيون طبعا مفيش مشكلة، طبعا يرجع لكم. اتمنى ان الفكرة تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.